كوكو العائلة، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ اموركم كلها بخير وعلى خير. مرحبا بكم فيديو جديد. كيف ما وعدتكم غادي يكون خاص بالكولاجين. دونك قلت لكم هاد لي فيديو كاملين اللي غيكونوا جايين غيكونوا خاصين بلي برودوي، سواء كينات، سواء دي بوماد، سواء المهم بزاف ديال لي برودوي اللي كتسولوني عليهم غادي نشاركهم معكم. دونك غادي ندوزو اليوم الكولاجين مع يعني ديال هو لي زانغريديون ديالو تقريبا كامله كيكونوا من الحوت من لي بواسون. دونك البنات غادي نشارك معكم هذا لحقاش هو اللي لقيتو متوفر في لا بليبار ديال لي باغا فارماسي. دونك كاينين شي وحدين اخرين كيتباعوا في الانستغرام، مي هذا هو اللي كيتباع في لي باغا فارماسي وفي لي فارماسيان. دونك على حساب هاد الباغا كيكون موان شير على لي فارماسي. دونك غادي نقول لكم شنو الفوائد ديال هذا، امتى يمكن لكم تبداو تشربوه، شنو كيفاش غادي تشربوه، شحال من كومبريمي و بوندون زعما كدا، يعني شحال زعما ديال الوقت. غادي نبدا لكم هذا بعدا كيف ما قلت لكم راه لي زانغريديون ديالو ديال الحوت. دونك خلاص كيف ما كتشوفوا هذا هو كولاجين مارا اوسيون. هانتوما عقلوا على هاد لا مارك هادي. لو بري ديالها غادي نبدا لكم به لان كلشي كيسول على الثمن. لو بري ديالها هو 126 درهم حتى 136 درهم. دونك الا لقيتوها ب 126 درهم وكنتو انتريسي باش تكملوا التريتمون ديال 3 موا، فمن الاحسن خذوها في دقه واحده باش تحيدوها عليكم، اولا خذوا لا بواط اللي كبيره. دونك انا نهار اللي كنت لقيت هي هاد الصغار، ما لقيتش الكبار لحقاش كنت خديت وحده ملي رجعت لقيت الثانيه ولات ب 136 درهم. دونك الا لقيتوها ب 126 خذوها، لان على حسب البارا فارماسي كل مره لي برودوي تقلبوا في الثمن. دونك البنات غادي نبدا معكم بالحاجه الثانيه. قلت لكم الثمن، غنقول لكم السن. من الاحسن تبداوه حتى 23 25 سنه. انا بديتو في 23 عام، منين دي 23 عام باش شربته. دونك البنات بداوه من 23 الفوق، 23 لتحت لا. انا كنوريكم القرعه مزيان باش تشوفوها. الفوائد ديالو: كيطول الشعر، كيعطي لا بغيونس للشعر، كيولي الشعر قوي وكيحمي من تساقط الشعر. نرجعوا الضفار كيقويهم، كيعطيهم واحد لا بغيونس اللي خطيره، فحال داير لهم شي برودوي فحال داك هيروم اللي كتكون كتعالجوا به الضفار. ثاني حاجه، ثالث حاجه وعلاش حنا كناخذوه على ود لابو ديال الوجه ديالنا. كيعمر هادوك لي غيد اللي كيكونوا يلاه بداو كيبانوا في لابو. ما كنقولش لكم هادوك لي غيد اللي غرقوا ولا بحال ديك اللي كتكون عندنا هنايا ما بين الجبهه دي بحال كنبقاو نغوبشوا بحال هكا، هادوك الا كانوا عميقين فما غيقضي فيهم حتى شي حاجه. هو كيعمر هادوك لي غيد اللي يلاه بادين كيكونوا خطوط في الجبهه، في الضحيكه، في حدا هكا حدا حجباننا. دونك هادوك لي غيد اللي كيكونوا يلاه بادين وخفاف، هادوك كيعمرهم وكيحيدهم، ولكن ضروري في 3 شهور، يعني تشربوها 3 شهور. بالنسبه للشريب ديال هاد لو برودوي هذا كناخذوا 2 جيلول او كور ديال شي غوبا، يعني كتكونوا كناكلوا في وسط الماكله. دونك انا نقول لكم وسط الماكله كناخذوها، لحقاش هي شويه كتكون قاصحه على المعده الا خديناها قبل من الماكله. دونك ضروري البنات ناخذوها وحنا كنتعشاو. وفي العشاء انا كنانسيستي لكم على العشاء، ما تاخذوهاش الصباح. كيف ما كتشوفوا انا كنوريكم الريزولطا في شعري، لحقاش شعري كنعكز بلا ماش وبلا برودوي شيميك. دونك ما كانش بقى بغا يطول. ملي تبعت هذا لو تريتمون هذا فشعري تبارك الله وليت كنشوفو كيطول بواحد الدرجه يعني باينه، يعني سريعه اصلا. دونك البنات هدرت لكم على الشعر، هدرت لكم على الظفر، وهدرت لكم على لابو. دونك كيعمر لي غيد، كيصفي البشره وكيعطي واحد لا بون مين، كيحيد الحبوب ولا تراس ديال الحبوب، كيعطيكم ليدغاتاسيون لو كور كامل. دونك كيرطب البشره، اليدين، اي بلاصه في الجسم ديالكم. بالنسبه لي يسوني واش كيزيد في لو بوا، هو ما كيزيدش في لو بوا، هو كيزيد في المناطق الانثويه. دونك البنات هو كيعمر الوجه وكيعمر البلايص كيف ما قلت لكم المناطق الانثويه. ما كيديرش الكرش، ما كيديرش الدرعان، ما كيدير حتى شي حاجه. وهو كتشوفوا النتيجه في وجهكم، اكثريا في وجهكم كتحسوا بوجهكم ولا مدور وعمار. دونك راه الكولاجين راه غني عن التعريف، واللي هي ماده اساسيه خصها تكون في الذات ديالنا. دونك ملي الذات ديالنا كتنقص فيها ماده الكولاجين فحنا كنمشيو ناخذوا هاد الحبوب هذا. بالنسبه ما تفوتوش، ما ديباسيوش فيهم 3 موا، يعني 3 شهور الماكسيموم ديالها هي 3 شهور. كنتفكر يجيني شي سؤال اخر بالنسبه للحوامل والمرضعات. تعرفكم ما تاخذوهش حتى تستشروا مع الطبيب، لان ما يمكنش تكونوا غادي تاخذوه في لا بيريود وانتم حاملين اولا كترضعوا. دونك ايفيتيو في هاد الوقيته د الحماله ولوقيته د الرضاعه.
دونك هو راه زوين، الثمن ديالو مناسب. كاين هو انا نقول لكم الانواع ديالو، كاين حوت وكاين دجاج وكاين لحم. دونك اللي عندها الحساسيه من الحوت فتيفيتي هاد الكولاجين هذا ديال المغان نهائيا ما تشربوش، لان راه بحال كليتي الحوت يقدر يقتلك كاع. ديك الساعات سيري ديال الدجاج اولا ديال اللحم. دونك كاين 3 ديال لي تيب ديال الكولاجين، كاين دجاج كاين اللحم كاين الحوت. غتختاري شكون اللي نتيا مناسب لك في هادو. دونك انا على حساب ما عندي لا الرجي لا حتى شي حاجه، سمحوا لي. كناخذ ديال الحوت. بالنسبه للناس اللي عندهم الالرجي خذوا الدجاج اولا خذوا اللحم. بالنسبه هاد الحوت انا كنعتبروه هو رقم واحد. المرتبه الثانيه كيجيها ديال اللحم. المرتبه الثالثه كيجي فيها ديال الدجاج، لحقاش ديال الدجاج شويه لي كومبريمي ديالو دوك لي جيلول كيكونوا شويه ريحتهم خايبه شويه، فكتقدر تروعكم وتقدوش تشربوها. وبالنسبه للريزولطا اللي كتكون افيكاس، عندكم الحوت وعندكم اللحم. الدجاج واحد 55% اللي كيبين لكم النتيجه، الحوت كيبين لكم النتيجه 95%، وبالنسبه للحم كيبين لكم النتيجه 85%. دونك انا عطيتكم حتى بالبورسونتاج الريزولطا شحال كتبان. دونك البنات راه زوين بزاف. وبالنسبه للبنات اللي عندهم المشاكل ديال ديك الجهه ديال الحجبان كتكون طايحه على العين، راه كيعمرها وكينفخها. هو سبحان الله هاد الماده كتمشي لك للبلايص اللي مضرين، البلايص اللي خصهم المعالجه كتعالجهم. دونك بحال مشيتي غادي ديري حصه ديال الفيلر، بغيتي تعمري شواربك اولا تعمري دوك لي غيد اولا هذيك البره كتمشي نيشان دوك البلايص هذا كتشربيه، وهو اوتوماتيكمون كيمشي لدوك البلايص اللي هما خصهم العلاج. دونك البنات هنا وصلنا للاخر ديال لا فيديو. نتمنى لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. كيف ما كتشوفوا هنايا وريتكم البلاصه اللي كيعمر في جهه الحجبان وكيعمر الخدود. دونك هنايا البنات غادي نكونوا وصلنا للاخر ديال لا فيديو. نتمنى تكون لا فيديو نالت الاعجاب ديالكم واستفدتوا منها ولو بالقليل. عطيتكم لو بري، عطيتكم لاش كيصلاح. كنظن اني عطيتكم كاع الحوايج اللي نتوما غادي تسولوني عليهم واللي بغيتو تعرفوا فيهم الكولاجين وعلى تجربتي الخاصه ورأيي الشخصي. دونك انايا يعني مع الكولاجين ونقدر نشربو دابا وعام اخر وعام اخر وعام اخر بدون تردد، لان الريزولطا ديالو خطيره جدا، لا للشعر لا للبو لا للظفار، وكتشوفوها يعني نتائج ملحوظه ملحوظه ملحوظه. دونك البنات ما غاديش نطول عليكم، وصلنا هنا للاخر ديال لا فيديو اليوم. لا فيديو الجاي غيكون على المسام وكيفاش نعالجوا المسام، وشنو هما لي برودوي اللي بثمن مناسب وافيكاس، وشنو هما لي برودوي اللي بثمن غالي وما كيديروا حتى شي حاجه. دونك خليتكم في امان الله. لا فيديو الجايه بسلامه عليكم. ما تنساونيش من لي جيم، واللي مازال ما اشتركش يشترك ويضغط على زر الجرس. باي باي عليكم.